طبيعي راه المستهلك ديما كيقلب على اسهل حاجة واحسن حاجة اللي كتضمن ليه راحته. ها هو لاحظوا les barrières باش يدخلوا السوق ديال كل السائقين ديال les applications والعادي. نتمنى les barrières يديروهم حتى صحاب les applications باش هادو يحسوا انهم ما مقولبينش، بالاضافة لتهم يخضعوا لنفس القوانين، هكا غيولوا بجوجهم في ال marché ويربح اللي واعر ولا يقدر يجيب client. من الاحسن يتقنن هادشي في اقرب وقت. فراه شكون اللي ما خرجش ليه شي فيديو كيشدو شي واحد خدام في les applications كيقولبوه باش يشدوا البوليس، كيضربوا ليه طوموبيلتو. بزاف الفيديوهات اللي كنتشر مؤخرا، داكشي علاش درت هاد الفيديو هذا فين قال لك فعلا انه غيتقنن في اقرب وقت. اما فيما يخص منظور المستهلك فراه من مصلحتك يوقع هادشي، هكا ما عمرك غتوحل في المركوب. ها هما يتنافسوا من نفس البلاصه، je pense هادشي اللي كيطلبوه اصلا. ما كرهتش الصراحة في هذا الفيديو بالضبط نسمع جميع الاراء ديال صحاب الطاكسيات الصغار ولا ديال صحاب اللي كيخدموا مع les applications، يكتبوا لنا في les commentaires شنو خاصو يدار، كيفاش يخدموا، مناش كيشتكيو والى اخره. نخليكم القلب ونيباك لكم الكومونتيرات ديالهم باش تقراو نتوما ولا هبطوا قراو les expériences. سواء كنكون وصلنا لاخر الفيديو ديالنا، نتمنى نكون شرحت لكم ووضحت لكم هذا المشكل اللي واقع حاليا. je pense كاين في المدن الكبار. كان معكم فاروق لايف، نتمنى يعجبكم الفيديو ونتلاقاو في الجاي. تهلاو لي فراسكم.